السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من اوزي. ان شاء الله في الفيديو ده هنشتغل مع بعض غرزة سهلة وبسيطة جدا. الغرزة بتتكون من تكرار سطرين، ممكن ان انت تشتغلي منها كوفية او بطانية بيبي، ممكن كمان ان انت تشتغلي ايس كاب او تستعمليها في اللبس. انا معايا الخيط اللي انا هشتغل بيه الغرزة، انا معايا خيط ناكو تروفا، تمام، ومعايا مقاس ابره مناسب للخيط اللي انا هشتغل بيه. معايا طرف الخيط، واول حاجه هعمل عقده البدايه اهي، وهشتغل عدد سلاسل بيتكون من عدد زوجي او عدد بيقبل القسمه على 2. اشتغلت السلسله بتتكون من 22 غرزه. طبعا انت ممكن تشتغلي المقاس اللي انت عايزاه، اهم حاجه الرقم يكون بيقبل القسمه على 2. بعد كده هاخد سلسله ارتفاع، لان اول سطر هشتغله بغرزه الحشو. ارتفاع غرزه الحشو هو سلسله واحده، تمام. بعدي اول سلسله، باجي على السلسله الثانيه، بدخل كده في اول سلسله وبشتغل غرزه حشو. السلسله اللي بعديها كمان غرزه حشو، وبشتغل على السلسلة كلها للنهاية بغرزة الحشو، يعني هشتغل 22 غرزة حشو. اشتغلت على السلسلة كلها بغرزة الحشو، ده السطر الأولاني. السطر التاني خلاص، دي آخر غرزة اهي. هناخد ارتفاع 3 سلاسل وهلف القطعة بتاعتي، تمام. بعد كده هلف الخيط على الابره، هفوت اول غرزه اللي انا طالعه منها بالارتفاع، وهاجي على الغرزه الثانيه وهشتغل غرزه عمود بلفه، تمام. بعد غرزه العمود بلفه بلف الخيط على الابره، باجي وبرجع من ورا العمود. بصوا، بدخل من بين الارتفاع والعمود كده لورا العمود، بسحب الخيط وبريح الخيط على الابره بالشكل ده. بكرر، بلف الخيط على الابره، بدخل من جنب العمود، بطلع من وراه كده، بسحب الخيط وبريحه كده. شايفين؟ كمان مره اهو جنب بعض كده، نخلي الخيوط جنب بعض مش فوق بعض، تمام. انتي بتدخلي من جنب العمود وبتسحبي الخيط، بتكرري 3 مرات. ليكي طبعا حريه الاختيار، لو انتي عايزه حجم الغرزه كبير بتخليهم 4 أو 5، مفيش اي مشكله. اهو 3 مرات، ممكن نخليهم 4 حسب ما انت عايزه حجم الغرزه كبير ولا صغير. كده 4 مرات. بصوا اهو، بطلع من اللفات اللي على الابره كلها ما عدا الحلقه الاولانيه بتاعه العمود اللي كانت على الابره اهو. بصوا كده، ببعدها كده اهي، بطلع من كل الحلقات ما عدا اخر حلقه اللي هي على الابره بالشكل ده. بطلع من الاتنين مره واحده، تمام. بصوا ده شكل الغرزه بتاعتي. بلف الخيط على الابره، الغرزه اللي انا اشتغلت فيها العمود بلفه بتخطاها وبسيب اللي جنبها فاضيه، وباجي على تاني غرزه بدخل فيها وبشتغل عمود بلفه بالشكل ده. بكرر نفس اللي عملته، بلف الخيط على الابره، باجي من الفراغ اللي جنب العمود بالشكل ده بدخل فيه اهو، بسحب الخيط مره، بلف، برجع اسحب الخيط مره كمان، بلف وبرجع اسحب الخيط مرة تالتة، كمان مرة رابعة. كده 4 لفات على الابرة. معايا الحلقة الاولانية على الابرة اهي. بطلع من كل الحلقات الا الحلقة الاخيرة اللي هي كانت على الابرة في الاساس. بيتبقى معايا حلقتين، بطلع من الاتنين مرة واحدة، تمام. كده الغرزة كملت معايا. بصوا ده شكلها، تمام. بنحاول على قد ما نقدر ان احنا نخلي اللفات جنب بعض مش فوق بعض. نجرب مرة كمان. بلف الخيط على الابرة، الغرزة اللي انا اشتغلت فيها بسيبها اهو، دي بسيبها، بسيب اللي بعدها فاضية وباجي على التانية وبشتغل عمود بلفة اهو. بصوا كده، بلف الخيط على الابرة، باجي من جنب العمود، بسحب الخيط وبطلع كده. كمان مرة بسحب الخيط وبطلع جنب بعض كده، اللفات تكون جنب بعض. كمان مرة تالتة ومرة رابعة. كده 4 لفات زي ما قلتلك. العدد انت اللي بتحدديه، ممكن تخليهم 3، ممكن تخليهم 4، ممكن تخليهم 5 حسب ما انت عايزه الغرزه بارزه وكبيره او عايزاها صغيره، تمام. بطلع من كل الحلقات اللي على الابره ما عدا الحلقه الاخيره اللي هي بتاعه العمود بلفه اللي في الاخر خالص. بطلع من الحلقتين مره واحده، تمام. بعد كده بلف الخيط على الابره، الغرزه اللي انا اشتغلت فيها بسيب التانية فاضيه اللي بعدها على طول، باجي على تاني غرزه
بدخل فيها وبشتغل عمود بلفه. العمود بلفه ده هو اللي بيمسك الغرزه بتاعتي وبيخليها مستقيمه بالشكل ده. اظبطيها بايديكي كده اهي. كمان مره، نجرب كمان مره. لف الخيط على الابره. معايا الحلقه، هي دي الحلقه اللي في الاخر بطلع من كل الحلقات وهي بتتبقى على الابره، وبطلع من الحلقتين مع بعض. اللفه اهي. بلف الخيط مره كمان، بدخل من جنب العمود وبطلع. بتريحي الخيط على قد ما تقدري كده. كمان مره، 3 و4. بصوا شكلها كده. بطلع من كل الحلقات اللي على الابره ما عدا الحلقه الاخيره اهي. بطلع من الاتنين مره واحده. بلف الخيط اللي انا اشتغلت فيها، بسيب اللي جنبها فاضيه وباجي على تاني غرزه وبشتغل عمود بلف. بصوا هكرر بنفس الطريقه. هلف الخيط على الابره وهطلع من جنب العمود واسحب الخيط 4 مرات، وهطلع من كل الحلقات اللي على الابره مره واحده ما عدا الحلقه الاخيره اللي هي دي. بعد كده هطلع من الحلقتين وكده الغرزه بتكون كملت معانا. بعد كده لما باجي ابدا غرزه جديده بسيب الغرزه اللي انا اشتغلت فيها وبعدي غرزه جنبها فاضيه وباجي على تاني غرزه على طول وبشتغل العمود بلفه، وبكرر لاخر السطر بنفس الطريقه دي. انا هكمل السطر الاول وهرجع لكم علشان نقفله مع بعض ونبدا سطر جديد سوا. وصلت لنهايه السطر اهي. دي اخر غرزه اشتغلتها وباقي معايا غرزتين حشو. كده العدد مظبوط معايا. انا بادئه ب 22 غرزه حشو. تمام. خلاص الغرزتين اللي في الاخر دول بلف الخيط على الابره، بعدي غرزه زي ما احنا متعودين بنشتغل، وباجي على الغرزه الثانيه اللي هي اخر غرزه في السطر بدخل فيها وبشتغل غرزه عمود بلفه. كده السطر اتقفل معايا. هو بداية السطر زي نهايته. انا كنت بادئه بارتفاع 3 سلاسل ونهايته بغرزة عمود بلفة عشان الحرف بتاع القطعة يطلع مستقيم معايا. تمام. بعد كده هناخد سلسلة ارتفاع وهنلف الشغل زي ما قلنا. الغرزة بتاعتنا بتتكون من تكرار سطرين، سطر بالغرزة المنتفخة بتاعتنا والسطر التاني بغرزة الحشو. يعني السطر اللي جاي كله هيكون بغرزة الحشو. بعد الارتفاع سلسلة واحدة باجي في نفس المكان اللي انا طلعت منه بالارتفاع بدخل فيه وبشتغل غرزة حشو، وبعد كده بشتغل غرز حشو في كل حرف في هيقابلني. شايفين بالشكل ده؟ بصوا ده حرف الفي، كل حرف فيه هيقابلني هشتغل فيه غرزة. ولازم اتأكد ان العدد بتاعي مظبوط. انا كنت بادئه ب 22 غرزة حشو، يبقى لازم دايما سطور الحشو بتاعتي يطلع عددها 22 غرزة. تمام. كل حرف فيه هيقابلني هشتغل فيه غرزة حشو. هكمل لاخر السطر. وصلت لنهاية سطر الحشو زي ما انتم شايفين. الشكل بقى كده. القطعة ده ظهرها اهو شبه الوش بالظبط. تمام. دي اخر غرزة حشو اشتغلتها. بعد كده بيقابلني الارتفاع. طبعا انا حاسبه الارتفاع عمود من ضمن عدد الاعمدة اللي انا شغلاها، بنزل فيه في السلسلة الثالثة وبشتغل فوق الارتفاع غرزة حشو كمان علشان يكون العدد معايا مظبوط، او العدد اللي انا بادئه بيه اللي هو 22 غرزة. ايا كان بقى العدد اللي انت بادئه بيه لازم تتاكدي ان هو مظبوط وان انت ماشيه صح. تمام. بعد كده باخد ارتفاع 3 سلاسل. دي بداية السطر الجديد او بداية الغرز المنتفخة بتاعتي. بلف القطعة وبلف الخيط على الابره، بعدي المكان اللي انا طالعه منه بالارتفاع لان انا حاسبه الارتفاع عمود، فطبعا بعدي المكان ما بشتغلش فيه تاني، وباجي على الغرزه التانيه على طول وبشتغل فيها غرزه عمود بلفه، وبكرر اللي انا عملته في السطر اللي قبل كده. بلف الخيط، باجي من جنب العمود او الجزء الفاضي ده اللي بين سلاسل الارتفاع والعمود، بدخل بينهم كده وبسحب الخيط وبطلع، وبكرر لحد 4 مرات. 2 3 4. معايا 4 لفات على الابره. بطلع من اللفات كلها اللي على الابره مره واحده ما عدا الحلقه اللي كانت على الابره في البدايه. معايا 2 بطلع من الاتنين مره واحده. برجع تاني بلف الخيط على الابره. الغرزه اللي انا كنت شغاله فيها العمود بلفه بتخطاها واللي بعدها بسيبها فاضيه، باجي على التانيه على طول بدخل وبشتغل عمود بلفه. بكرر تاني بلف الخيط على الابره، باجي من جنب العمود من هنا من الفراغ ده بدخل كده وبطلع كمان مره. 3 4. بطلع من اللفات اللي على الابره كلها مره واحده وبسيب حلقه واحده بس على الابره كده بالشكل ده اهي. بطلع من الحلقتين اللي على الابره وبلف الخيط وبعدي غرزه واحده فاضيه في النص، وباجي على التانيه وبشتغل فيها عمود بلفه.
وبكرر بنفس الطريقة دي لاخر السطر. تمام. بلف الخيط 4 لفات وبطلع من اللفات اللي على الابرة كلها. تمام. وبيتبقى حلقتين بطلع من الحلقتين، وبعد كده بسيب غرزة فاضية وبقفل في اللي بعدها بغرزة عمود بلفة. ده السطر التاني. انا هكمل بنفس الطريقة لنهاية السطر. هاجي من جنب العمود كده في الفراغ ده وهسحب الخيط 4 مرات، وبعد كده هطلع من كل اللفات اللي على الابرة مرة واحدة ما عدا الحلقة اللي هي على الابرة دي. بعد كده هطلع من الحلقتين مرة واحدة وهسيب غرزة في النص فاضية، وهاجي على تاني غرزة وهقفل بغرزة عمود بلفة. هكمل لاخر السطر، واخر السطر هيتبقى معايا غرزتين حشو. هاجي في الغرزة الأخيرة وهشتغل غرزة عمود بلفة عشان السطر كده يكون قفل معايا. وبعد كده السطر اللي بعد الغرزة المنتفخة هشتغل السطر كله بغرزة الحشو. هاخد سلسلة ارتفاع وفوق كل حرف فيها قابلني هشتغل غرزة حشو بالعدد اللي أنا بادئة بيه، وهقفل اخر السطر في الارتفاع في السلسله الثالثه. كده سطر الحشو هيكون خلص معايا والسطر المنتفخ هيكون خلص معايا. انا هكمل القطعه واكبرها وهرجع لكم عشان نشوف الشكل وصل لايه. واشتغلت القطعه وكبرتها بالشكل اللي انتوا شايفينه. ده شكل الغرزه، ده جنب وده الجنب التاني. غرزة سهلة وبسيطة جدا. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. هستنى رأيكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي بيشوفني لأول مرة وما عملش اشتراك يدوس على كلمة اشتراك او سبسكرايب الموجودة تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.